كم قلب في بهالقميص؟ والله كتار. إذا رحت لابس هالقميص أكيد مش رح يفوتوك. أنا شايف في قلوب بدها تميل وفي قلوب بدها رستورات. وهلا لوين؟ نال جوائز عديدة. يعني هو هيدا حلم واحد ما بيسترجي يحلم فيه. فكروا فينا لو إنه شوي. حدك نادين لبكي بوجهك دانيال. هي لو رحت لك اجريك sorry ما بوس الواو عناصر. هالشي بالشي فركشتيني. ابتداء من هاي اللحظة ما بقى في شيء اسمه لا. شو صاير فيك؟ وين بس حطوا ال MTV الاخبار، اهتموا كثير بالموضوع. وين دولة؟ مضطرة ابعد عن جوزي، مضطرة اترك الايام الحلوة. حديث البلد الخميس 8:45 المساء على ال MTV.